لكنه لم يعلم ولم يفيد أحدا نزعت منه البركة. البركة يا إخوة إذا حلت في شيء كثرت. والنبي عليه الصلاة والسلام له مواقف كثيرة، لكنني أقف مع قصة واحدة. خرج أبو هريرة يوم من الأيام رضي الله عنه وأرضاه يسأل أبا بكر، وليس الهدف السؤال، وإنما الذي أخرجه الجوع. ثم يذهب إلى عمر، ثم يذهب إلى عثمان، ثم إلى علي، ثم يجد النبي عليه الصلاة والسلام. فالنبي صلى الله عليه وسلم أنزل عليه الوحي، قال أعلم أنك ما خرجت إلا من الجوع. قال فكشف عن بطني فإذا هو قد ربط على بطنه حجرا، فكشف النبي صلى الله عليه وسلم عن بطني فإذا هو قد ربط حجرين. دعا النبي صلى الله عليه وسلم لأحد الصحابة فأتي له بإناء فيه لبن، قدح فيه لبن، فقال يا أبا هريرة اذهب إلى أهل الصفة في المدينة وقل لهم يأتون. أبو هريرة يعلم أن هذا عجيب، أهل الصفة كلهم 70 على قدح واحد، وساق القوم هو آخرهم، فسقى القوم فأسقى القوم. دعا النبي صلى الله عليه وسلم في هذا القدح، ثم سقى القوم، ثم قال اشرب، فشرب، فقال اشرب، فشرب، فقال اشرب، فشرب، فقال والله يا رسول الله لا أجد له مسلكا. قال فوالله ما نقص منه شيء. تخيل البركة إذا حلت في شيء ولو كان قليلا كثرت، وإذا نزعت في شيء ولو كان كثيرا قللته. فأسأل الله في ختام هذه الكلمة أن يبارك لنا في أعمالنا وفي علمنا وفي أرزاقنا وفي أولادنا وفي ذرياتنا. اللهم من اجتمعنا بسبب هذه الليلة اللهم بارك وبارك عليه واجمع بينه وبين أهله في خير. اللهم ارزقه الذرية الصالحة يا ذا الجلال والإكرام. اللهم وفق شباب المسلمين بالزوجات الصالحات، ووفق بنات المسلمين بالأزواج الصالحين يا ذا الجلال والإكرام. أصلح لنا الزوجات، وأصلح لنا الأبناء والبنات، وأصلح لنا الجيران والجارات. اللهم أصلح أحوال المسلمين في كل مكان يا رب العالمين. وفق خادم الحرمين الشريفين وولي عهده لما تحب وترضى، وخذ بنواصيهما للبر والتقوى، واجعلهم عزا ونصرا للإسلام والمسلمين يا رب العالمين. اللهم إنا نرفع أيدينا إليك ونشكو حالنا إليك. اللهم أنزل علينا الغيث، اللهم أنزل علينا الغيث، اللهم أنزل علينا الغيث، اللهم أنزل علينا الغيث، غيث الإيمان في قلوبنا، وغيث الأمطار في بلادنا، وغيث النصر لإخواننا. اللهم غيث النصر لإخواننا يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نستغفرك إنك كنت غفارا، فأرسل السماء علينا مدرارا، وأمددنا بأموال وبنين، واجعل لنا جنات واجعل لنا أنهارا. جزاكم الله خيرا على حسن استماعكم، وكتب الله لكم عظيم الأجر. وكنت والله أعلم أن في هذا المجلس ومن الحاضرين من هو أولى مني بالحديث، ولكن ذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. وإلى لقاء آخر نستودعكم الله، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم.